اوجد قيمه التكامل. هذا المثال تكرر في 2016 تقريبا و2011 2012 2014. مثال مكرر في 3 اختبارات جزائريه. اوجد التكامل لها أس ض جذر س على جذر س ناقصا جذر س مضروبه في ج تربيع جذر س تربيع للجا. اوكي، اذا هنا المثال قدامي بخرج عن المشترك جذر س. بدايه الحل تبسيط، بدايه الحل تبسيط لاجل ان تتخفف الخطوات. شكل المثال مخيف لكن خطوات الحل سهله جدا. اذا اول شيء اخراج عن المشترك الجذر س، بيبقى لي من الاول واحد لأن جذر س برع وجذر س برع باقي لي ج تربيع جذر س. طبعا تذكر أن واحد ناقصا ج تربيع هو قانون، واحد ناقصا ج تربيع قيمته جتا تربيع. أوكي، وهذه جذر س كما هي. تذكر أن مقلوب الجتا أصلها ق، هذا قانون، واحد على جتا تربيع أصلها ق تربيع. إذا واحد على ج تربيع هنا دال س، واحد على جتا تربيع قيمتها ق تربيع على جذر س، جذر س على جذر س الموجودة من أول، وعندي ها أس ض جذر س. إذا الافتراض يكون للأس دائما. إذا نضع الأس ها ض جذر س اللي هو صاد، مشتقات الصاد بدال الصاد. مشتقات الضاء بقاء تربيع جذر س لأنه معروفة مشتقات الضاء بقاء تربيع، لكن في مشتقات الزاوية، الزاوية دالة جذرية، مشتقات ما داخل الجذر بواحد على 2 في الجذر نفسه. أوكي، إذا هذا مشتقات النسبة في مشتقات الزاوية، هذا مشتقات النسبة في مشتقات الزاوية بضرب بيصير الناتج قاء تربيع س جذر س على 2 جذر س دال س. لاحظ طبعا ضروري تتخلص من الاثنين، علشان تخلص من الاثنين تقول بالضرب في 2، 2 في دال صاد، هنا كان في 2 هنا كان في 2 راحوا، لأن 2 هنا من السؤال و2 هنا اللي ضربت فيه. أوكي، إذا صار معي 2 دال صاد يساوي قاء تربيع جذر س على جذر س. لاحظ السؤال الآن، قاء تربيع جذر س هذا قاء تربيع جذر س على جذر س من قيمته؟ قيمته 2 دال صاد. إذا بحذفه بحط بداله 2 دال صاد، وعملية الضرب بدال يتقدم أو تأخر ما فيش مشكلة. إذا أوكي، هذا قاء تربيع جذر س على جذر س قيمتها 2 دال صاد، وها أس ض س الضاء جذر س قيمتها صاد. إذا ها أس صاد تكامل الدالة الأسية الطبيعية بنفسها. ها أس صاد تكاملها 1 على مشتقات الأس في تكامل في الدالة نفسها، إذا تبقى نفسها ها أس صاد بنفسها ها أس صاد، وعندي 2 اللي كان برا التكامل، هنا يبقى 2 ها أس صاد زائدا هذا التكامل زائدا ثابت التكامل. أوكي، بعدين عوض عن قيمة الصاد. كم الصاد؟ الصاد هي ض جذر س. عوضنا وانتهينا من المثال. هذا كان مثال مكرر في هذا الاختبارات الجزائرية. نشاط نفسه بالضبط، هذا النشاط نفسه. طيب مثال لتكامل تعويض محدود. أوجد التكامل من 1 على باي إلى 2 على باي تكامل محدود وهو بالتعويض. جاء 1 على س س تربيع. أثناء الافتراض عندما أنت كطالب تقول بنفترض الس تربيع، لابد المشتقة بتكون 2 س. وين 2 س؟ وين س؟ مش موجود. إذا دائما الافتراض يكون للزاوية، خاصة عندما تكون لوغاريتمية أو كسرية أو أسية أو جذرية. إذا 1 على س نفترضه بصاد، مشتقاته سالب 1 على س تربيع اللي هي دال س على س تربيع. اضرب بس في سالب فقط للتخلص من الاشاره السالبه، صارت سالب دال ص قيمه لدال س على س تربيع. ما دام الان انا انتهيت من الفرض وانتهيت من اشتقاق الفرض، بس عندي تكامل محدود. ركز، عندما س تساوي 1 على واي، يعني القيم اللي جابها هو في السؤال هو قيم لس. انت الداله الجديده اللي طلعتها في الحل دال صاد لابد ما يكون عندك قيم جديده لمين؟ لصاد، بدل القيم الاولى اللي هي معطى لس. اوكي، عندما س تساوي 1 على باي بتعوض 1 على س، قيمه س كم؟ 1 على باي، 1 على 1 على 1 على باي، مقام رقم بسط يصير الناتج باي. 1 على 2 على باي، إذا 1 على 2 على باي مقام رقم بسط يكون الناتج باي على 2. اوكي، مقام رقم بسط. صارت التكاملات الان من بدل 1 على باي اللي كانت للسين صارت لصاد باي، بدل 2 على باي اللي كانت للسين صارت لصاد باي على 2. وبالنسبه للداله في البسط 1 على س هي صاد جا صاد، وفي المقام دال س على س تربيع قيمتها سالب دال صاد. السالب يخرج برا التكامل. السالب هنا اولا، وهنا قلبنا حدود التكامل من 180 الى 90 ما ينفع، لكن نقلب حدود التكامل من 90 الى 180 وباشاره سالب حسب النظريه في التكامل المحدود، ومعي سالب الناتج من المشتقه سالب سالب موجب رحله. صارت التكامل من 90 اللي هي باي على 2 الى 180
اللي هي باي لقاصات تكامل القاصات بسالب جتا صاد، اعوض بحدود التكامل الحد الاعلى ناقصا الحد الادنى بيصير جتا باي اصلا بسالب 1، وعندي من اول انا اصلا سالب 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 يكون الناتج. طيب ناخذ مثال ثاني هو نفس المثال، ها اس 1 على صاد على صاد تربيع، نضع الواحد على صاد العين، نشتق التربيع مشتقات العين من العين، مشتقات 1 على صاد بدال صاد على صاد تربيع بظرف سالب للتخلص من الاشاره السالبه. الان قيمه دال صاد وصاد تربيع وين هنا؟ ايش قيمتها الدال؟ قيمتها الدال هنا الدال وين الدال؟ قيمه الواحد على صاد ايش قيمتها؟ قيمه العين. إذا ها استعدت تكاملها بنفسها وعندي الثالث زائد ثابت التكامل. عندنا مثال هنا للدالة أساسية، لدالة أساسية عددية 2 س زائدا 1 على س مضروب في 4 أس س تربيع زائدا لوغاريتم س دال س. طبعا الفرض يكون للأس نضع الس تربيع اللي هو الأس اللي فوق الأربعة، س تربيع زائد الأس يساوي صاد. إذا نشتق مشتقات س تربيع ب 2 س مشتقات دالة لوغاريتمية 1 على س دال س، هذا قيمة لدال صاد. إذا هذا كامل مع هذا كامل قيمته ايش؟ دال صاد. استبدلته هنا، استبدلته بدال صاد، من هذا مع هذا مستبدل بدال صاد. اوكي تمام. واربعه اس من اس الفرض الرئيسي، هذا من هذا اسمه صاد. اذا الاربعه اس صاد تكامل اسي عدديه قاعده التكامل لها بنفسها على مشتقات الاس في لوغاريتم الاساس. اوكي. واخيرا نعوض عن قيمه صاد اللي في الافتراض، ونكون هنا انهينا تمارين التكامل بالتعويض. توجد تمارين في التكامل بالتعويض في الكتاب تسمى تمارين التكامل بالتعويض المثلثي، التعويض المثلثي محذوف من المنهج اصلا، وهذا تمارين التكامل بالتعويض، ولاحقوا تمارين التكامل بالتعويض في الكتاب او في الملزمه عندكم.